السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم فيها احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد البارتي سي اللي هي لي زيكواسيون دو تيب طونجون دو اكس ايكالا سي. دونك في هاد لا فيديو غنشوف معكم هاد لا بروبريتي لا رومارك وهاد ليكزومبل هذا، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هادي. نرجعوا دابا لا بروبريتي. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ soit c'est un nombre réel. On considère l'équation E. Je n'ai l'équation E. Et il y a tangente du x égale à C. مزيان. دونك هنايا غادي نمشي نرد البال دابا على لاكس تاع الطونجونت. هذا هو لاكس تاع الكوس، لاكس تاع السينوس، سيركل تريغونومتريك، ولاكس تاع الطونجونت. الا عقلتوا على هادشي راه درنا هادشي هنا. مزيان. يلا دابا شنو عندي هنايا؟ كنقلبوا على لي زيكس، على زيكس ولا لي زابسيس كورفيلين لي طونجون تاعهم كيساوي واحد لو نومبر غيال سي. مزيان. دونك غنمشي نقلب على هاد لو نومبر، هذاك لو نومبر سي غناخدو دابا في لاكس تاع طونجونت. مزيان. نسيبوزي دابا بان السي راه كاين هنا، غير نسيبوزي هاد سي يقدر يكون زيرو، يقدر يكون هنا، صافي. غير باش نقادو هادشي مزيان. بالنسبه لهاد لاكس تاع الطونجونت ها هي واحد تاعو كاين هنا، ها هي زيرو. كندوي دابا على اللاكس ماشي على السيركل، صافي. كندوي على اللاكس تاع الطونجونت. ها هي زيرو تاعو، ها هي واحد، جوج، اي انسي دو سويت. هنا كاينه موان زان، هنا كاينه موان زان، موان دو، وهي غاديه مزيان. اول حاجه بعدا الا رديتو البال هنايا هاد ليكواسيون هادي دون ار راه ديما عندها اون انفينيتي سوليوشن. كندوي على دون ار ماشي بحال السينوس والطونجونت. بحال دابا هنا بالنسبه للسينوس الا كانت لا فالور ابسولو تاع بي سوبيريور ستريكتومون من ار ما كيكونوش عندها دي سوليوشن. عاوتاني هنا في الكوس الا كان هاد لا فالور ابسولو تاعو سوبيريور ستريكتومون من ار ما عندهاش دي سوليوشن. بالنسبه ليكواسيون طونجون دو اكس ايكالا سي هادي راه ديما عندها دي سوليوشن. مزيان. ناخذ باغ اكزومبل سي كاين هنا. مزيان. دابا السؤال الا بغيت ها هو خديت واحد لو نومبر سي، نفترضوا راه كاين واحد فاصله. دابا الا بغيت اشنو هما لي زيكس ولا لي غيال ولا لي زابسيس كورفيلين لي طونجون تاعهم كيساوي داك لو نومبر سي، اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي نكونستروي واحد لا دروات كي باس بار لوريجين تاع هاد الروبير هذا واشنو وداك لو نومبر سي ولا البوان دابسيس سي. مزيان. الا لاحظتوا معايا تقاطع عليا هاد الدروات مع السيركل تريغونومتريك في جوج تاع لي بوان، هاد البوان وهاد البوان. دابا شنو هما لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي؟ طونجونت دو اكس ايكالا سي. لي سوليسيون دون ار شنو هما كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان و لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان. مزيان. اشنو غندير دابا؟ غنمشي نسيبوزي بان بارمي لي زونغل اللي كاينين هنا هي الفا. بمعنى اخر غناخذ هاد البوان هاد البوان غادي نسمي بارمي دوك لي زابسيس كورفين غنسمي واحد فيهم غنسميه الفا. مزيان. دونك اش كتقول لنا لا بروبريتي؟ il existe un réel alpha appartient à R tel que tangente de alpha égale c. دابا هاد لونغل هادي ولا هاد لابسيس كورفيلين هذا الفا، اشنو هو الطونجون تاعو؟ راه هو سي. مزيان. يلا تبعوا معايا فيكم. دابا هاد الفا هادي انا ردوا معايا البال، ناخذ معكم دي فالور باينين باش يبان لكم شنو غندير. دابا هاد الفا هادي الا زدت عليها زيرو غنبقى في بلاصتي. مزيان. الا زدت عليها بي غنولي هنا، الا زدت عليها دو بي غنرجع لهنا، الا زدت عليها هاد الالفا هادي الا زدت عليها 3 بي ها هي الاولانيه، ها هي الثانيه، ها هي الثالثه، غنرجع لهنا. الا زدت عليها 4 بي انا غنمشي نبدا من الفا ونعاود، ها هي بي الاولانيه، ها هي 2 بي، 3 بي، 4 بي. دوك اش كتلاحظوا؟ نمشي دابا كنعطي غير لي نومبر دي زونتي بوزيتيف. دابا غنرجع لدي زونتي
غولاتيف. الا هاد الالفا الا نقص منها بي غنولي هنا، الا نقص منها جوج بي غنرجع لهنا، الا نقصت 3 بي. مزيان. دونك اش كتلاحظوا هاد الالفا هذا ملي كنزيد عليها واحد النومبر بير تاع لي بي كنرجع لهنا. مزيان. ولكن ملي كنزيد عليها واحد النومبر امبير تاع لي بي كنرجع لهنا. دونك لي زابسيس كورفيلين تاع لي بون هما كاع لي نومبر ريال اللي كيتكتبوا على شكل الفا بلس امبير فوا بي. غير ردوا معايا هاد بير و امبير ماشي ابارتيال لان، لا ابارتيال لزد، حيت نقدر ندور الا درت في لو سونس بوزيتيف راه غيكون ابارتيال لان، ولكن الا درت في لو سونس نيجاتيف غيولي هاد لي نومبر بير و امبير غيوليو نيجاتيف. مزيان. دابا اش كتلاحظوا هنايا بان لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي هما لي غيال اللي كيتكتبوا على هاد الشكل او لا هاد الشكل بجوجهم. دابا اش كتلاحظوا هنا بير وهنا امبير. دابا هاد جوج كتابات غنجمعهم في كتابه واحده، غندير الفا بلس واحد لو نومبر كا بي، بحيث كا ابارتينا زد. ما كيهمنيش دابا واش كا بير ولا امبير، في الحالات بجوج راه غادي يكون سوليسيون. الا كان هاد الكا بير راني هنا راه سوليسيون تاع هاد ليكواسيون، و الا كان كا امبير راني غنولي هنا وهاد لابسيس تا هو راه سوليسيون. دونك اش كتلاحظوا هنايا هاد جوج تاع لي بوين ولا هاد جوج تاع لي فورم تاع لي زابسيس كورفيلين نقدر نجمعهم فورم وحده هي هادي. دونك شنو هي لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون؟ وهما كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على شكل الفا بلس كا بي تيلكو كا ابارتينا زد. هي هادشي اللي كاين هنا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه للرومارك راه ما درت والو، غير هاد اكس بدلت ليها السميه سميتها بسي، وهاد الفا هادي بدلت ليها السميه سميتها في. هاد لي سوليسيون هادو راه هما هادو نيت، غير هنا بلاصه اكس سميتها بسي وبلاصه الفا سميتها في، وبلوس كابي تلكو كا بارتينانس داعي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لهاد ليكزومبل هذا، الا باقي ما فهمتوش نتوما غتفهموا في ليكزومبل. مزيان. لا كيسيون الاولانيه، لا كيسيون الاولى قالوا لنا ريزولو دون ار ديك ليكواسيون. واخا غير واحد الملاحظه، الا رديتو البال هنايا قلت سوا الفا سوا بسي يفي من ار صوف هادو. الا رديتو معايا البال هاد لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا، لي زابسيس كورفيلي اللي كاينه هما اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هذا بي على جوج بلس كابي. هاد لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا هادو اللي كاينين في هاد لي بوين بجوج راه ما عندهمش طونجونت، الطونجونت تاعهم ما مديفينيش. داكشي علاش خص ديك بسي وديك في يكونوا ما يتكتبوش على شكل بي على جوج بلس كابي. شنو هي قلنا ليكواسيون؟ هي طونجونت دو اكس ايكال راسين كاري دو 3. مزيان. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا اكس ابارتيان لار. في الحقيقه هنا خصني ندير ار صوف، خصني نكتب هادشي صوف بي سور دو بلس كابي، ولكن هاديك لونسومبل راها انكلو دون ار. دونك نقدر ندير سوا اكس ابارتيان ار. اون انا سيبرو معايا دابا شنو غندير. فهموا معايا غير هادو وغتفهموا دوك لابليكاسيون كامله. دونك طونجون دو اكس ايكال راسين كاري دو 3 سي سولمون سي طونجون دو اكس. طونجون دو اكس هادي غنكتبها. دابا شنو خصني؟ غنطبق معكم لا بروبريتي. اشنو خصني شي الفا اللي طونجون تاعو يكون كيساوي سي. عندي سي في هاد الحاله هي الراسين كاري دو 3. هذا هو السي عندي في هاد الحاله. هي الطونجون تاع شنو؟ الطونجون تاع شي اونغلو تعطيني الراسين كاري دو 3. غنرجع لهاد السيركل هاد. تقدر تجبدها من الطابلو. ها هي الطونجونت كتساوي شنو هي لونغل اللي الطونجونت تاعو كيساوي الراسين هي بي سور 3 اولا ها هي انا. دونك شي اونغل اللي الطونجونت تاعو كيساوي الراسين كاري تاع 3 هي شحال؟ هي بي سور 3. مزيان. سي اي سولمون سي. نقدر دابا نطبق لا بروبريتي نشال ولا من الاحسن فهم معايا الرومارك هذا. طونجونت تاع شي حاجه كتساوي طونجونت تاع شي حاجه اخرى.
طونجون تاع شي حاجه كتساوي الطونجون تاع شي حاجه اخرى. الا بغيتي تحيد ديك الطونجون اش كتعني؟ هاد سي سولمون سي ها هي اش كتعني؟ كتعني بان ديك الحاجه الاولانيه داكشي اللي اونتر بارونتيز داكشي اللي ابليكيتي عليه الطونجونت اللي هو اكس في هذه الحاله تمايا في لا رومارك راه سميتو في سي ودي كتساوي في شنو هي في عندي في هذه الحاله؟ هي ديك الحاجه اللي كاينه لهاد الجي اللي طبقنا على الطونجونت اللي هي بي سور 3 بلس كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. لقيت لي زيكس دونك صافي نحبس بار سويت l'ensemble de solutions dans R تاع هاد ليكواسيون هما كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على شكل بي على 3 بلس كا بي تيل كو كا ابارتيان زد. شحال عندي من سوليسيون هنايا؟ عندي اون انفينيتي. كل ما غيرت كا كل ما غادي نلقى واحد سوليسيون واحده اخرى. من هادشي يكون واضح ومفهوم نمشي معكم لا كيسيون الثانيه. في لا كيسيون الثانيه قالوا لنا هاد لي سوليسيون هادو نروبريزونتيهم على واحد السيركل تريغونومتريك. دونك غنمشي نرسم واحد السيركل تريغونومتريك نصغرها شي شويه باش يكفاني ليسباس. هاد السيركل هادي تقدر تبان لكم في الفيديو راه ما دايراش مزيان تولي بحال البيضات معايا. علاش؟ لان الفيديو في المونتاج راه كنعجنو واحد شويه مزيان. لاكس تاع الكوس تاع السينوس لاكس تاع الكوس وغنمشي ندير لاكس تاع الطونجونت. لاكس تاع الطونجونت هو هاد اللاكس ولا الطونجونت في هاد البوان بالنسبه للسيركل في هاد البوان. دابا السؤال خصني فين كاينه بي سور 3. الا بغيتي تعرف بي سور 3 فين كاينه اشنا هي بي سور 3 هي واحد لونغل اللي الكوس تاعها كيساوي ان دومي. دونك غنمشي لهاد الديستونس هادي وغنقسمها على جوج وغادي نرسم واحد لا دروات كي باس بار هاد الميليو هذا ويكون باراليل مع لاكس تاع السينوس غيتقاطع ليا مع السيركل في هاد البوان. دونك هاد لي بارمي لي زابسيس كيرفلين تاع هاد البوان كاينه بي سور 3 مزيان. دابا شنو عندي هنا؟ دابا الله درت واحد الله مثلتي الا كان كيساوي زيرو. دابا الا كان كيساوي واحد دونك غنمشي لبي سور 3 وغنزيد عليها بي. الا كان كيساوي واحد الا كان كيساوي جوج هي بي سور 3 وغناجوتي عليها دو بي. شنو هي دو بي؟ هي دورة ها هي بي ها هي بي الثانيه. الا كان كيساوي 3 ها هي بي الاولى غنمشي لبي سور 3 ها هي بي سور 3 ها هي غنزيد عليها بي الاولانيه غنوصل لهنا غادي نزيد عليها بي الثانيه اللي هي جوج بي غنوصل لهنا ملي غنزيد عليها بي الثالثه غادي نرجع لهنا. دابا الا عطينا لك موان زان غنمشي لبي على 3 وغنقص منها بي غنولي هنا. الا عطيت لك موان 2 غنمشي لبي سور 3 وغادي نقص منها جوج بي ها هي نقصت بي الاولانيه هي بي الثانيه. مزيان. دونك لي سوليسيون فين كاينين هنا هما كاع لي زابسيس كيرفيلين تاع هاد لي بوين بجوج. هنا شنو كاين؟ هنا كاينه بي بلس واحد النومبر بير تاع لي بي وهنا شنو غيكون؟ هنا بي سور 3 بلس شنو بلس واحد النومبر ولا واحد لونتيي ان بير تاع لي بي. دونك فينا هما لي سوليسيون وهما اللي كاينين هنا وهنا هادو هما لي سوليسيون. وإلا طولنا هاد الدروات هذا غادي يتقاطع عندنا. دونك هاد ديستونس من هنا حتى لهنا هذه هي الراسين كاري تاع 3. هاي المهم اللي خصك تعرف بان دوك لي سوليسيون ملي غادي تروبريزونطوهم على السيركل تريغونومتريك غادي يعطيك هاد لي بوين بجوج. لي سوليسيون هما لي زابسيس كيرفيلين تاع هاد البوين وحتى تاع هاد البوين اللي كاين لتحت. في لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي والله يعاونكم وطلعوا فراسكم.